السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة جديدة ودرس جديد. الدرس ديال اليوم ان شاء الله لي زادجيكتيف بوزيتيف. لي زادجيكتيف بوزيتيف هما صفات الملكية. هاد صفات الملكية دائما كيجيو قبل الاسم للتعبير عن الملكية، دائما كيجيو قبل لو نو، افون لو نو، باش كيعبروا لنا على الملكية. اذا غادي نكتب لكم شرح بالعربية، لي زادجيكتيف بوزيتيف هما صفات الملكية باش ما تنساوهمش. صفات الملكية. صفات الملكية. هاد صفات الملكية غادي نشوفوا كيفاش كيجيو صفات الملكية في الفيمينا وفي الماسكولا وفي البلوريال. دونك عندنا جو، الا مثلا بغيت نهضر على شي حاجه اللي هي الملكيه ديالي كاين تي، اللي غادي الا هضرنا على شي حاجه ديالك il و elle، nous، vous، il و elle. دونك غادي نشوفوا صفات الملكيه اللي كيجيو مع جو واللي كيجيو في tu و elle و elle و nous و vous و elle. غادي نشوفوا هاد صفات الملكيه في الفيمينا. اذا كان عندنا الاسم فيمينا يعني مؤنث، وغادي نشوفوهم كيفاش كيجيو في الماسكولا اي المذكر، وكيفاش كيجيو في البلوريال اي الجمع. اذا غادي نشوفوا الا هضرنا على شي حاجه اللي هي ديالي في الفيمينا، هذيك الحاجه مثلا فيمينا يعني مؤنثه، غادي نكتب لكم الشرح بالعربيه باش ما تنساوهمش. دائما نحاول انني نكتب لكم التفسير ديال الكلمه بالعربيه باش تبقاو دائما عاقلين عليها. فيمينا اي مؤنث، ماسكولا مذكر، والبلوريال اي الجمع. دونك الا بغيت نهضر على شي حاجه ديالي هذيك الحاجه اللي هي ديالي في المؤنث، بحال مثلا فواتور، فواتور غادي نكتبوها هنا مثلا. الا بغيت نقول السياره ديالي، هاد فواتور هي فيمينا. الا بغيت نقول السياره ديالي غادي نزيد لا ما فواتور. دونك فيمينا كنعملو شي حاجه اللي هي ملكيه ديالي كنعملو ما فواتور. الا كانت هذيك الحاجه في الماسكولا مثلا ليفغ هذه كلمه مذكر ماسكولا، كنقولوا شي ما ليفغ، ولكن كنقولوا مون ليفغ. دونك اذا الحاجه اللي هي ديالي في المذكر كنستعملوا مون. وإلا كانت البلوريال فحال ليفغ مثلا، بزاف ليفغ عندي بزاف ديال الكتبه مثلا غادي نستعملوا مي، هاد الكتبه ديالي. اذا مي ليفغ. اذا الملكيه ديالي في الجمع كنستعملوا مي. قلنا في ديالي جو يعني الحاجه اللي هي ديالي، نهبطوها شويه باش تجي قبلت بعضياتها. جو، اذا شي حاجه اللي هي ديالي في الفيمينا كنستعملوا ما، شي حاجه ديالي في الماسكولين كنستعملوا مون، شي حاجه ديالي في البلوريال كنستعملوا مي. دونك ما فواتور مثلا، مون ليفر، مي ليفر. فهمنا؟ الان غادي ندوزو لتو، شي حاجه اللي هي ديالك، شي حاجه اللي هي ديالك في الفيمينا كنستعملوا تا فواتور. شي حاجه اللي هي في الماسكولين كنستعملوا طون، اي طون ليفر. شي حاجه اللي هي في البلوريال كنستعملوا تي ليفر. هاد الكتب ديالك تي ليفر. انا غادي ندوزو ل إل و ال، كنستعملوا سا، سواء كانت إل او ال كنستعملوا سا. مثلا سا فواتور السياره ديالها، او
sa voiture سيارة ديالو. دونك عندهم نفس l'adjectif sa في الفيمينا، son في الماسكولين، وفي البلوريال كنستعملو سي. سي يعني شي حاجة ديالهم. سي ليفغ الكتب ديالهم. سي ليفغ الكتب ديالو، عفوا الكتب ديالو أو الكتب ديالها. سي ليفغ. دونك غادي ندوزو الآن نو يعني نحن كنستعملو نوتر. هاد نوتر هادي كتجي في الفيمينا وفي الماسكولين بجوج بيهم كنستعملو نوتر، سواء كانت الكلمة فيمينا أو ماسكولين. مثلا السيارة فواتور غادي نستعملو نوتر فواتور. ليفغ كذلك واخا هو ماسكولين غادي نستعملو نوتر ليفغ. هذه السيارة ديالنا، هذا الكتاب ديالنا. هاد نوتر كنستعملوها سواء كان عندنا فيمينا او ماسكولين كنستعملو نوتر. في البلوريال كنستعملو نو ليفغ. مثلا الكتب ديالنا نو ليفغ. فهمنا؟ فو كنستعملو فوتر. كذلك فوتر كتستعمل في الفيمينا وفي الماسكولين فحال كنستعملو فوتر. وفي البلوريال كنستعملو فو ليفغ. مثلا فوتر ميزون. فوتر ميزون هي ماسكولين. وفيمينا مثلا فواتور فيمينا كذلك كنقولو فوتر فواتور. دونك هاد فوتر كتمشي مع الفيمينا ومع الماسكولين. في البلوريال كنستعملو فو. إل و إل يعني هم، و إل هن كنستعملو لوغ. هاد لوغ كذلك كتمشي مع الفيمينا ومع الماسكولين، كتستعمل فيهم بجوج بيهم. وفي البلوريال كذلك كنستعملو لوغ، ولكن كنزيدو اس. الاس ديال البلوريال. اوغالمون لوغ كتقرا سواء يعني كتقرا كما هي في القراءه، كتقرا لوغ فحال هادي كتقرا لوغ. مثلا كتكون كتهضر غادي تقول لوغ فواتور، لوغ ميزون. واخا تكون شي حاجه في الجمع مثلا لي ليفغ بزاف ديال الكتب كتقول لوغ ليفغ، ولكن كتابه الا كان الجمع كنزيدو الاس. فهمنا؟ اذا هادو هما لي زادجيكتيف بوسيسيف اللي كاينين. كنتمنى يكون الشرح نال الاعجاب ديالكم وفهمتوا الدرس مزيان بطريقه سهله وبسيطه. الحصه المقبله ان شاء الله.